في هذا الفيديو غادي ندويو على الخرجة اللي دار رئيس الرجاء المؤقت عادل هالة في راديو مارس. عادل هالة ناقش بزاف ديال النقاط اللي غادي نحاول انني نلخص اهمها ان شاء الله. اولا قال ان المشاكل اللي وقعت بعد التتويج بالازدواجيه كانت متوقعه، من بعد مشكل غلق مركب محمد الخامس اللي اثر في المداخل ديال النادي كانوا مشاكل استثنائيه بحال المغادره ديال العارضه التقنيه ديال الرجاء قياده زينباور، وايضا جميع اللاعبين اللي تم الانتداب ديالهم كانوا بالموافقه ديال المدرب السابق زينباور باستثناء لاعب او لاعبين: بن عبار، سعيد الدغاي، عمر بن ونيس، هشام ابو شروان، محمد مديح. هاد الناس هادو مشاو للمعسكر ديال تونس ما مخلصينش. مديح مشى رغم ان العقد ديالو انتهى، ولكن من بعد تم التجديد ديال العقد ديالو. اذا راه قدموا بطبيعه الحال تضحيات مهمه في سبيل الاستقرار ديال النادي. بالخصوص ديال الموضوع ديال المدرب، قال ان الامكانيات ديال فريق الرجاء ما تتسمحش باش انهم يجيبوا مدرب عالمي اللي كيتخلص 50 ولا 60 المليون، ولكن تم الاختيار ديال المدرب روسمير حيث عنده فلسفه كرويه بحال اللي عند الرجاء، وايضا باش يعاون في التدبير ديال الفيستير. المدرب اختار الطاقم ديالو سواء المساعدين ومدرب حراس المرمى وغيرهم، وتم وضع شرط ديال الاضافات الجناني باش ما يوقعش نفس الغلط ديال فاش مشى زينباور والطاقم ديالو وبقى حتى واحد اللي ممكن يدرب الفرقه مؤقتا. جميع اللاعبين توصلوا بالمستحقات الماليه، وجزء منها كان من الموارد الماديه ديال الرئيس المؤقت هالة وبعض اعضاء المكتب المديري. بوزوق توصل بالمستحقات ديالو قبل ساعات قليله من انقضاء اجل الانذار اللي قدم للفريق. ايضا المؤسسات المنخرطه عاونت ماديا. اكد عادل هالة انه تم التسويه ديال الملفات النهائيه قبل التاريخ ديال 31 مارس باش تاخذ الرجاء رخصه المشاركه في دوري ابطال افريقيا، ولكن حاليا عندها 3 ديال المليار و200 او 300 مليون تقريبا هي القيمه ديال النزاعات المحليه، وعندها 850 مليون كنزاعات دوليه تقريبا في المجموع واحد 4 المليار و500 مليون بحال هكا. عادل هالة اكد انه قريب غيتم التاديه ديال مبلغ 850 مليون سنتيم للفيفا في الايام القادمه اولا، ومن بعد غادي يتم التسويه ديال الملفات المحليه بتوقيع بروتوكولات وصرف مبلغ مالي باش يتمكن الرجاء من رفع المنع قبل نهايه الاجال القانونيه. اكد ايضا هالة ان المكتب باغي يستمر في المهام ديالهم. اكد هالة ان الرجاء غيمشي للنيجر غدا الخميس وغيوصل نهار الجمعه في الصباح باش يلعبوا المباراه نهار السبت ان شاء الله في الدور التمهيدي ديال دوري ابطال افريقيا.